صباح الخير وصباح حلو الكراميل البارد يلي رح نعمله من دون بيض، وبس تبلشوا تاكلوا ما رح تقدروا توقفوا مثل ما صار فيي على قد منه طيب. خلينا نبلش بأول طبقة. بدنا 4 كبايات أو لتر من الحليب السائل، بنضيف فوقه 3 مغلفات من بودرة الكراميل يلي بتلاقوهم بأي سوبر ماركت، بنحرك على البارد، بنرجع بنحطهم على النار وبس يغلى المزيج بنطفي تحته وبنضيف 15 قطعة من البسكويت وعلبة قشطة. بنطحنهم بال hand mixer أو بال blender كتير منيح. بنكون محضرين صفين من البسكويت مغطسينهم بالحليب وصفينهم بالجات. لازم تختاروا نوعية البسكويت تكون كتير طيبة بهيدي الوصفة لأنه كتير بتأثر على الطعمة. بنحط خليط الكراميل فوقهم، بتركهم ليبردوا. فيكم توقفوا هون وفيكم تذوبوا شوكولا مع الحليب أو مع الكريمة يلي هي أكيد الأطيب، وتضيفوهم فوقهم وعلى البراد ليسقعوا كتير منيح. بس أنا ما قدرت إني طول بالي لتجمد طبقة الشوكولا، بلشت بالأكل. جربوها وخبروني، وصحتين.